अरबी तकरीर अरबी ज़मीन मन तय ब्रोकन तकरीर पेश कर और इन मदरसु तालिब इल्म हारिस अहमद रतर वारपोरा सोपोर। الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. رئيس الحفلة المعقب والحاضرون الكرام، إن الآية الكريمة التي تلوتها خلال الخطبة تتجلى فيها هذه الحقيقة: أن الذين يحادون الله ورسوله ويخالفونهما أولئك في الأذلين، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي لأنه قوي عزيز. أيها الحاضرون الكرام، إن تاريخ العالم شاهد على أن الذين حادوا الله ورسوله وخالفوهما عمليا وحادوا عن طريق الله ورسوله ولم يطيعوا الله ورسوله ولم يعملوا بأوامر الله وسنته نبيا، بل أصروا على مخالفتهم فذلوا واستكانوا وخافوا وخسروا وأصيبوا بالفناء الدمار، وانطمسوا على صفحة الوجود انطماسا لا صديق يواسي ولا عين تبكي، وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ورفضوا أحكام الله ورسوله ونبذوها وراء ظهورهم واتخذوا من دونه أولياء وضربوا حول الله المتين. اذكروا إذ جاء الإسلام وبعث سيد القولين محمد العربي صلى الله عليه وسلم بالنبوة والرسالة، وأعلن النبي صلى الله عليه وسلم بالنبوة والرسالة مدونة مجلجلة، فالذين كانوا يعدونه من أقربائهم ويحسبون ابن عما لهم وحديثهم بالأمس جعلوا يخالفونه ويؤذونه غير مبادئ بالقرابة، ونسوا وتناسوا كل شيء نتيجة لصدق النبوة والرسالة. والذين يقولون صادق ومعبين بالأمس جعلوا يقولونه شاعرا ومجنونا ويلقبونه بالشاعر والساحر. ولماذا يكون كذلك؟ ذلك بأن الله لم يكرمه بالنبوة والرسالة إلى الأمس، واليوم لما أكرمه الله بالنبوة والرسالة وقام النبي صلى الله عليه وسلم بتبليغ رسالة الإسلام إلى الناس كافة، جعلوا يعادونه ويخالفونه ويؤذون أصحابه حتى اضطروا إلى أن يتركوه وطنهم الحبيب وديارهم العزيزة مكة المكرمة وأن يتوطنوا المدينة المنورة. كما قال الشاعر: والآن لما زالت الموانع والأواقر من سبيلهم وقال الصحابة أوطنهم الذين كانوا يعيبون آلهة أعداء الإسلام في زعمهم وعقائدهم، فكان ينبغي لهم أن يمتنعوا من مخالفتهم ومشقتهم وأن يكفوا عن مؤامرتهم ويسعوا من سكرتهم، ولكنهم لم يمتنعوا ولم يكفوا عنها، بل تعاقبوا النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا فيما بينهم: نتبع محمد وأصحابه ونقتفي آثارهم ولا ندعهم يعيشون عيشة راضية، ونسعى إلى بحث دعوة وإطفاء نوره، سواء كان ذلك بحرب وقتال أو بمكافحة ومناظرة، ولم يعد أمامهم في آخر المطاف سوى أنهم فعلوا ما أرادوا وأخذوا موقعا عظيما في معركة بدر وأحد وغزوة الأحزاب ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وبذلوا كل ما في وسعهم من الوسائل والإمكانيات لتمشي على آثارهم من صفحة الأرض، ولكن لم يتحقق لهم النجاح، بل ضلوا واستكانوا وخابوا وخسروا الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. أسر في معركة بدر الحامسة 70 من صناديد قريش وقتل 70، وأما من بقوا فمنهم من فر وهرب ومنهم من مات وخسر. وقفني الله وإياكم بالمحافظة على أحكامه والعمل بسنة النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر،
يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر. لا يمكن السماء كما كان حقه، لا يمكن السماء كما كان حقه. بعد خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. واخر دعوانا الحمد لله.